السلام عليكم مرحبا بكم في هذا الفيديو هذه وين غادي نهضروا على دوكر كونتينرز. هذا الفيديو تجي مور لا فيديو بريسيدونت ما هضرنا على دوكر ايميجز. الوغ في لا فيديو بريسيدونت درنا اون جينيرال درنا هذه كريينا دي زيماج وعطيناهم بليزيور عطيناهم دي طاغ مختلفين 01 02 03 وراهم مستوكين عند دوكر. لي زيماج يتستوكاو عند دوكر شغل ما تبقاش ستوكيهم في فيشي ديبلاسيهم كلي يو اس بي مش عارف انا شغل يتستوكاو في عند دوكر. فوالا الوغ من هاد لي زيماج هادو شا غادي نديرو غادي نكريو دي كونتينرز. الوغ هاد لي كونتينرز هادو سي تقدروا تتخيلوا العلاقه ما بين كونتينرز و ايماج كيما فلي يعرفوا لوريونتي اوبجي كيما كلاس و انستانس اون انستانس. لا كلاس في هاد لو كا هذا هي ليماج والانستانس هي الكونتينر. دونك الكونتينر هو الانستانس تاع ليماج. فوالا الوغ الكونتينر يعطينا اون انفورماسيون زياده كي يتلونسا غادي هو يقعد يسربي الانفورماسيون من البور اللي حنا قلنا له خرج منه الويب اب. شغل الويب اب حنا اكسبوزينا البور ويميل اذا تعقلوا في الدوكر فايل. الوغ راكو تشوفوا باللي نقدروا نكريو قد ما نبغوا لي كونتينرز دي طونك السيستم تاعنا قد يستحملهم في الرام. وهادو لي كونتينرز سي جوست غادي تتخيلوهم كلي دي بروسيسوس راهم لونسين عند دوكر ودوكر هو اللي راه يجيريهم. الوغ هاد لي كونتينر هادو شنو غادي نديرو بهم؟ ماشي نكريوهم ونخليهم مريحين. الوغ هادو بون راكو تشوفوا هذا الكاري اورانج، هذا الكاري اورانج سي سيستم ديكسبلوطاسيون تاعكم، كلش يندار في السيستم ديكسبلوطاسيون تاعكم. الوغ هاد لي بور هادو غادي ندير سو كون ابل بور مابينغ. غادي هاد لي بور هادو كونيكتوهم مع لي بور تاع سيستم ديكسبلوطاسيون. الوغ باغ اكزومبل هذا غادي يروح مع البور 9000، هذا غادي يروح مع 9001 وهذا غادي يروح مع 9002. هنا تقدروا ديروا لي بور اللي تبغوا. بون كاين دي بور اللي ما تقدروش تخربوا فيهم اللي تاع السيستم، مي انا جينيرالمون نبغي نبدا من 9000 ونطلع. فوالا هذا البروسيسوس هذا سموه بور مابينغ. الوغ ابري كو نمابو البور تاعنا صافي دير بلي هذا البور هذا كي حنا نطبقوا في هذا الباب هذه غادي نشوفوا الريزولطات تاع الكونتينر. دونك البراوزر تاعنا ها هو البراوزر شنو غادي يدير؟ غادي يروح يتكونيكتا باغ اكزومبل هذا البور هذا غادي طابيه كي تشوفوا هنايا اون فيرتيكال لوكال هوست 9000. لوكال هوست 9000 استغفر الله يا ربي لوكال هوست 9002. لوكال هوست 9002 غادي البور هذا راه مابي العفسه واحده اخرى. ها هو الكونتينر صافي الريزولطا اللي راه هنايا نشوفه في البراوزر. وهذه هي اليوتيليتي تاع لي كونتينرز. هذه هي اليوتيليتي تاعهم سي كو بور مابينغ ونمابوه مع البور تاع السيستم ونبداو نخدموا به ومن بعد كذاك الكونتينر نكملوا به نسوبريمو نعاودو نسحقوه نعاودو نكريوه. هذه هي لا بويسونس تاع لي كونتينر. فوالا هذه هي الشيما تاع الريلاسيون ايماج كونتينر و بور مابينغ مع براوزر. دروك نهضروا على لا كوموند برينسيبال اللي غادي نخدموا بها في لا كرياسيون تاع ان كونتينر. الو لا كوموند هي هذه دوكر ران تيري بي. هنايا غادي نمابي البور 9000 مع البور 8000 تيري دي دايما من نكري هذا الكونتينر مع هذا ليماج ويب اب 01. ديتايت لكم هنايا. الوغ دوكر كيما قلت لكم سي دوكر سي الاي تكونوا مانستالي دوكر ران. هادي ران سي كرييت كونتينر فروم ان ايميج. بلا درنا بيلد دروك نديرو ران تيري بي. هادي بور مابينغ اوف لوكال هوست 9000 مع 8000. انا نقولها دوكر شوف هذا 9000 هذا تاعنا تاع اللوكال هوست مابيه مع البور 8000 تاع الكونتينر هذا اللي غادي نكريوه دروك. هادي تيري دي ران ان دايمون مود يعني ان باك جراوند. شغل كي تلونسا غادي تمتم يلونسي ويخليه في الباك جراوند. لو كان ما نديروهاش دوك نشوفوها غادي شغل ما يردناش لامان في التيرمينال. وهذه ويب اب سي ليماج اللي منها غادي نكريو كونتينر ايماج فروم وير تو كرييت ا كونتينر. فوالا الوغ هنا راني كيما خلينا الدوسي تاعنا بروجي تاعنا بريسيدامون اندكس بون اتش تي ام ال ودوكر فايل بلا بلا ما كيما درنا. الوغ شنو غادي نديرو دروك؟ غادي نكريو 3 ايماج. هنا غادي ندير ماي ويب اب باش ندير لا ديفيرونس ما بيناتهم. غادي كل وحده نبيلديها ندير فيها فيرسيون. الوغ هذه غادي نسميها ماي ويب اب 01. شنو قلنا دوكر بيلد
T web app, voilà. Building à 0.1. Donc, غادي نبيلدو 0.2. Sauvegarde. Oups. Hop, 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 hop. I did a mistake. Alors, attends, tot. قلقت في l'entrée. أنا نعاودو نردوها 0.2. وهنايا غنسول باش نردوها 2. فوالا. ومن بعد غادي نموديفيها قبل ما نديرو لونطري. نديرو 0.3 باش نبين لكم شحال تقدروا تلوصوا من الفيرسيون تاع لابليكاسيون تاعكم كاع في السيستم تاعكم وتلعبوا بلي بور مابينغ. فوالا. الوغ دروك نروحوا تيرمينال شويه كبير هنايا راني نكبر. الوغ دوكر ايميجز ويب اب. الوغ راكم تشوفوا عندنا فوالا لوتي تاعي لا لوب. الوغ عندنا ويب اب 03 02 01 اي دي تاعهم. فوالا كاع عندهم طاي وحده باسكو غير التكست متبدل. تشوفوا التكست ما موديفيش بزاف، ما موديفيش براتيكمون كاع لا طاي. انا كاين دي فيرغول ماناش نشوفوهم. فوالا. الوغ دروك لا كوموند اللي بيها نكريو كونتينر. الوغ دوكر ران. راكم تشوفوا با بليجي نكون في البروجي تاعي ولا راني كومونيكي مع دوكر. الوغ دوكر ران فوالا تيري بي مابي لي البور 9000 مع البور 8000 تيري دي. بون ما غاديش ندير تيري دي دروك باش نشوف باش نفهمكم شنو معناتها تيري دي. فوالا. الوغ الوغ هاد لو بور هذا راه ديجا يوتيليزي. غادي نستعملو بور واحد اخر. هادي ايرور مليحه ما غاديش نقلعها من لا فيديو باش هكا تتعلموا. الوغ غادي نلونسو في البور 9001. الوغ راكم تشوفوا هنايا ما راه صاري والو. دونك دروك لو كان نروحو للبراوزر. هوب نروح تاعي هنايا. فوالا نجيبو اونغلي تاع براوزر. here we go. فوالا لو كان نروحو لوكال هوست 9001 بوم ماي ويب اب 01. فوالا هادي سي كوا سي هاتي براوزر. روح لوكال هوست 9001 يبوينتي لهنايا. هذا يديريجينا كونتينر. شوفوا الريزلت تاع كونتينر. فوالا اذا فهمتوا هذه بصح راكم فهمتوا لا غروند بارتي تاع دوكر. الوغ كنت تشوفوا دروك باللي ما ردليش لاما هنا في التيرمينال. غادي نحبسه. راكم تشوفوا هنا كتشوفوا رانا نشوفوا الاوتبوت تاع الكونتينر هادو تاع سيرفينغ اتش تي تي بي. هادو الاوتبوت هذا راه يجي من الكونتينر. الوغ دروك نديرو لا ميم كوموند ولا نزيدو تيري دي. اللي بغا يشوف كاع لي فلاغ هادو ديفينيسيون تاعهم طابي دوكر ران هيلب ولا بشا كيما هكا ولا دوكيومونطاسيون اوفيسيال وتشوفوا دوكر ران بوم. الوغ تشوفوا دروك تلونسا الكونتينر شاولا راه في الباك جراوند. الوغ باش نشوفوا كاع لي كونتينر تاعنا نديرو دوكر بي اس. الوغ كيما راكم تشوفوا انا راه ديجا عندي دو كونتينر. واحد كريته قبيلات وهذا اللي كريناه دروك من الايماج ويب اب. الوغ هذا ماشي عارف كاع من جا غادي نسوبريموه. الوغ غادي نسوبريمي هذا نكوبي الاي دي تاعه باسكو لي كونتينر ريفيرونسيون بالاي دي. الوغ الاولى نديرو دوكر ستوب. لازم نحبسوه قبل دوكر ستوب. الوغ هادو يطولوا باش الشت داون تاع كونتينر. دي فوا طول اذا كان كونتينر يدير سيف شت داون. الوغ دروك لو كان نديرو دوكر بي اس راكم تشوفوا عندي غير الكونتينر تاعي. الوغ راه يقول لي بلي راه عندك كونتينر. كتشوفوا كيما دوكر ايميجز راه يقول لي عندك كونتينر هاولا اي دي تاعه. راك كرييته من ليماج ويب اب 01. لا كوموند اللي هي سي ام دي اللي هي هادي باسكو في شاك كونتينر نديرو اون سول كوموند. في شاك كونتينر عندنا غير اون سول كوموند تتمشى. هادي تفكروها غير. فوالا يقول لي بلي لا كوموند تاع هذا الكونتينر هي هادي بايثون 3 تي ام اتش تي بي سيرفر ولا. الوغ يقول لي بلي كرييته صافي 50 سكوند ستاتوس اب 49 سكوند. والبور فوالا هادي لانفورماسيون اللي تري امبورطونت. 0000 سي لوكال هوست. لوكال هوست 9001 راهي بوينتي فير 8000 بالتي سي بي. فوالا وهذا سي جوست
عفسه يونيك تاع الكونتينر يجينيريها دوكر دي فوا يجينيري اسموات الياتوار. الوغ دروك هذا الكونتينر هذا باغي نحبسه كيما قلت لكم قبيلات دوكر ستوب. الوغ تقد تحبسه سواء بالاي دي، حبسنا ديجا الاول بالاي دي، هذا نحبسه باللو نون تاعه. الوغ تحبس كونتينر ستوب صافي با دير الكونتينر محيته، صافي با دير بلي شغل درت ديليت. باش نسيبريمو كونتينر نديرو دوكر ريموف. فوالا هذا سيبريمه كاع باسكو شغل هو يكاشيه. لو كان تبغي تعاود تلونسي الكونتينر يرفد هذاك الكونتينر اللي ديجا كنت محبسه. الوغ دوكر ولا كانوا عندكم بزاف لي كونتينر كيما غادي نديرو دروك. الوغ دروك اش غادي ندير دوكر ران. الوغ كيما درنا في الشيما تاعنا باش تجي شابه لونسي لي الاول منا غادي نلونسو 3 كوبي 3 كونتينر من لا فيرسيون 01. فوالا الوغ باش ما نقعدش نطابي لا كوموند دوكر بي اس 1200 خطره غادي نسبليتي الشال تاعي. اوكي غادي نسبليتي الشال تاعي كيما هكا. نزومي هنايا 1 2 ريسايزي. جيسبر كو راكم تشوفوا. الوغ هنا انا جيست عندي باه غادي ندير واحد لاكم نطفي هذا. فوالا هادوك سوا تاع كوبرنيتيز ان شاء الله دوطخ سيري. الوغ كاين هاد لا كوموند هادي اسمها واتش تلقوها بارتو. هادي تقدر تيكزيكيتي في ان كوموند. انا من نبغي نشوف دوكر بي اش عامل خطراش ما نقعدش نطابيها نديرها هنا. فوالا كيما هنايا. الوغ هذا غادي نقص له الفونت شويه ولا خلوها كيما هكا. لا جيسبر كو راكو قاعد تشوفوا. فوالا الوغ هنايا راه عندي 1 2 3 كونتينر. الاول راي بوينتي هنايا زوج هنا طاطاتي طاطا. فوالا لو كان نروحو للبراوزر ريفريشو غادي الميم ريزولتا. نروحو ل 9000 اب الاولى لوكال هوست 9001 كوبي باش نبقى نشوف طابيها توت بوم. ابليكاسيون تاعكم 3 كوبي راهم يتمشوا. الوغ نعطيكم غير بتيت انفورماسيون parmi les concepts تاع سكيلينغ تو سكيل اب. يعني شغل لابليكاسيون تاعك اذا سربيتها لي كليون وطاحوا لك 1 مليون دو كليون بغاو كاع يخدموا بالابليكاسيون تاعكم. لابليكاسيون تاعكم في الكلاود اللي هي من بعد غادي نهضروا عليها في سيري ان شاء الله تاع كوبرنيتيز. هذا هو البرانسيب تاع سكيلينغ. سي كو نكريو دي كوبي تاع لابليكاسيون تاعكم. الوغ من لابليكاسيون تاعكم راهي دون ان كونتينر الكلوناج يعني كيما نقولوا حنايا دير فوتوكوبي تاع كونتينر سهله على على لابليكاسيون تاعك. مش عارف كاع غادي تسكيليها ديرها في في ام تقعد تكثر لي في ام ولا مش عارف شغل. انا الكونسيبت تاع سكيلينغ تعلمته في لونفيرونمون هذا تاع لي كونتينر. الوغ شغل اذا حقيتو قال راهم يدوموندو نقعدوا غير نكريو دي كونتينر. ايا من بعد الكلاود هو اللي يقعد يجيري قال فوالا ديستريبيو اللود على كاع لي كونتينر. وكيما تكونش كاينه لا شارج نسيبريمو لي كونتينر. الوغ اون بارلون دو سوبريسيون تاع لي كونتينر كي يكونوا عندكم لي كونتينر بزاف كيما هكا. الوغ الاولى نحبسوهم. انا عندي هاد لا كوموند هادي تلقوها بارتو في ستاك اوفر فلو دوكر ستوب. وهذه دوكر بي اس تيري ا تيري كي هذه شغل دير ليست تاع كاع الاي دي تاع دوكر ومن بعد يبدا يستوبيهم. غادي نستوبيهم غادي تشوفوا هنايا غادي تشوفوا باللي كل واحد فيهم غادي يبدا يحبس. فوالا الوغ قلت لكم ستوب صافي با دير بلي تسيبريمو. دوكر ريموف ثاني لا ميم شوز نقعدو نديروها كيما هكا. دوكر بي اس تيري ا تيري كي. فوالا دروك سيبريمو. الوغ دروك شا غادي نديرو غادي نكريو 3 كونتينر واحد اخرين نمشيو على كل واحد من اون فيرسيون. الوغ دوكر ران 9000 غادي نكريه من الويب اب 01 وهنا هذا غادي نكريه من الويب اب 02 9001 دوكر ران 3
راكو تشوفوا على droite كلش راهي ترافريشا فوالا شو قاعد طابي دوكر بي اس كل خطره راكو تشوفوا هنا هاي الوغ ويب اب 3 9002 طاطاتي طاطا ريفريشو هادي راهي ويب اب 1 هادي كون ريفريشاش غادي تولي 02 هادي كون ريفريشاش تولي 03 هاي لابليكاسيون تاعكم اون 3 فيرسيون هادي سي بارمي لي بويسونس تاع دوكر راك تشوفوا لابليكاسيون تاعكم ستوكيناها في دي زيماج قال باغ اكزومبل نعطيك سيناريو وين تقدر تستعمل عفسه كيما هكا قريب بينك وبين روحك قال لا فيرسيون 01 قال لا فيرسيون 02 كانت تتمشى بارفيتمون في لا فيرسيون 03 انت وصاحبك راكو تخدموا في ان بروجي هكا درتو فيتشر لي بوغات كلش ايوا عندكم باغ اكزومبل عندكم سوتنونس ولا رونديفو مع اونكادرور ولا عفسه كيما هكا قال شوش نديرو قال ساكريفو هذيك الفيتشر هذيك اللي زدتها مع التاليه ونولو لل 02 الوغ هذه عندك دو فاصون ديرها سوا لو كان كنت تخدم بجيت قال تفكر شو لك كوميت ولا ريليز ولا كنت تخدم ثانيك بجيت ودوكر قال ابليكاسيون تاعنا 02 كتمشى نيشان طب عاود ديبلوي 02 فوالا هذا سي بارمي لي كونسيبت اللي انا في خدمه نخدم به كي باغ اكزومبل يصرالنا بوغ هكا في برودكسيون قال بوغ صرا في لا فيرسيون 1.11.2 قال شايل الريليز تاعي اللي كانت ستاب قال 1.10 تمتم لابليكاسيون قال طاطا ولي الفيرسيون تاع ليماج وما كانت 1.10 كان ستاب هذا سي بارمي لي كونسيبت اللي كاع لي كومباني اللي يخدموا بلا تكنولوجي تاع كونتينرز يخدموا به فوالا الوغ كاينه حاجه نورمالمون يديروا ماركيتوها اشاك فوا كو غادي نولو الموديفو الكود رانا نديرو بيلد ومن بعد من البيلد عاد نلونسو كونتينر الو تخيلوا معايا راكو تخدموا في ان بروجي لي اشاك فوا كو راكو تكودو راكو باغي تشوفوا راكو باغي تخدموا هذا البروجي غير بدوكر ما راكش باغي تلونسي الاب تاعك في السيستم تاعك وثاني بارمي لي بوين فور استغفر الله يا ربي تاع دوكر نقولوا حنايا بديت بروجي تاع بيتون ياك انت كيما هنا في لوكا تاعنا قال بديت بروجي تاع بيتون بصح انت في السيستم تاعك ما عندكش بيتون عندك غير دوكر تقول فوالا فروم بيتون 3 جيب لي غاز ولا حتى بيتون تولي تخدم غير في الكونتينر السيستم تاعك ما على بالاش كاع راك دير على بالك جوست راك تلونسي دي كونتينر تخدم بروبي تخدم بجافا تخدم باي تكنولوجي تبغيها تخدم بسي شارب وما عندكش ونقولوا حنايا ما عندكش ويندوز ولا ما تمشالكش دير كونتينر دير فيه سي شارب دير غاز والحك وتخدم مي حاجه اللي هنا راهي خاصه سي كو استغلوا لو كان دروك باغ اكزومبل نصنعوا لا فيرسيون 0.4 خصني نسوف غاردي دو 1 كي نسوف غاردي خصني نولي لهنايا وندير دوكر بيلد وكي ندير دوكر بيلد راكو تشوفوا تخيلوا اشاك فوا راك تموديفي الكود تاعك وباغي تشوف ريزيلتا دير دوكر بيلد تعاود دير دوكر ران بزاف هنايا وين غادي نهضروا على دوكر فوليومز لي فوليوم ان شاء الله سي لا فيديو اللي راهي جايه الوغ اللي عنده دي كيستيون ولا ما فهمش عفسه تحت في لي كومونتير اللي عجبته لا فيديو راكو عارفين بوز بلو اكسيتيرا اللي عنده دي رومارك ولا تانيك جو لي زاكسبت حاجه ما فهمتوهاش ولا بالك انا ما نهضرش غايه ولا جاكسبت توت لي رومارك وانا غادي نسي نريبوندي او ماكسيموم على لي كيستيون واذا الواحد شي واحد فهم ثاني قد يفهم صاحبه تحت في لي كومونتير الوغ كيما بالدار كيب اب دو غود وورك ونتلاقوا ان شاء الله في الفيديو تاع لي فوليوم. السلام عليكم.